بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. أعزائي متتبعي الأفاضل، أحباب السيدة جميلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحييكم بهذه الخضورية هذه إن شاء الله، ربي تخضر دنيتكم إن شاء الله. Mesdames, mes messieurs, mes frères, mes sœurs qui se trouvent hors de l'Algérie, bonne journée. Comme vous voyez la verdure, je vous salue avec cette verdure. J'espère que toute la vie sera verte comme ça pour tout le monde, إن شاء الله. Aujourd'hui, comme vous me voyez, Madame Jamila, elle est en train de ramasser un peu d'herbe pour ses chèvres. Je suis d'un jardin vert, الله يبارك. Hein? Je suis toujours courageuse. Je travaille tout comme les vidéos passées. Madame Jamila, elle est toute option. Elle travaille tout. Après les repas traditionnels, hein, maintenant, aujourd'hui, c'est la journée des herbes. Comme vous me voyez, je suis toujours une femme combattante. Hein, malgré la santé, elle est très mauvaise. Je suis très fatiguée, je suis malade, il y a beaucoup de maladies. Mais toujours, Madame Jamila, elle pose l'espoir devant elle et elle marche. Toujours. Je pose l'espoir devant moi et je marche. J'aimerais bien être, comment dirais-je en français, مثال, j'aimerais bien être un exemple pour notre jeunesse. Malheureusement, les jeunes تاوعنا ما يخدموش للاسف. للاسف الدراري النغ الشباب النغ الوقت يخص غادي يليغ المثالي الشباب. السيده جميله تمريض تمغارت اجي كعمر malgré tout اتاكا تحوشا الحشيش مع الناس. En même temps, je ramasse l'herbe, en même temps je fais un nettoyage pour le jardin. Je marche, j'enlève les bois, les anciens bois, hein, secs, je fais tout. S'il y a des sachets en plastique, je les enlève et je vais les brûler. Hein. Non seulement je travaille, quand je rentre à un jardin de quelqu'un, je vais travailler chez lui pour ramasser l'herbe. En même temps, je fais un ménage pour le jardin. J'aimerais bien laisser ma place toujours belle, belle, belle. ان شاء الله نلقاو القبر نتاعنا. ماذا بيا السيده كيما راكم تشوفوا فيها دوك نهضر لكم بالعربيه، malgré بزاف ناس قالوا لي السيده تعاود بزاف الهضره، mais j'ai intérêt de recommencer les paroles. لازمني نعاود الكلمات باش يفهموني الناس اللي ما يفهموش. كيما راكم تشوفوني اليوم هاني في jardin تاع واحد الناس طيبون، نحييهم على كل حال، la famille سمايحي. La famille سمايحي هادو الناس نحبهم بزاف، نحييهم تحيه كبيره. و la famille مارزه نحييهم بزاف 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 بزاف، تحيه كبيره ليهم على خاطرش خلاو لي الجنان، خلاو لي le jardin تاعهم باش ندي شويه حشيش المعزه تاعي. رباه يحفظه سمايحي، رباه يحفظه مارزه. هانتشاكات لا يا مغ الحشيش سي الجنان نسد قاري غاون. انا امراه مثاليه في العمل، الحمد لله بك يا ربي. انا يا امراه toute option، ما نعرفش الخدمه، نكمل من les repas traditionnels. كملت الدوباره، الدوباره في رمضان خليتها à côté، واليوم هاني نحي الحشيش نقي كيما راكم تشوفوا. نخدم jamais نستسلم انايا، je suis toujours une femme combattante، ما نستسلمش. كيما راكم تشوفوني نطاكي الحشيش الله يبارك، ندير ménage، ماشي نحي الحشيش اللي حبيت المعزات نتاعي. خلاص كاينين ناس يعطي لهم الواحد الجنان باش يخدموا، يخيروا الحشيش اللي يحبوه هما ومن بعد يخليو الباقي. Non، انا الشجره يا خوتي تشفني بزاف، كيما المشماشه هذه الله يبارك. المشماشه جابت شويه مشماش، هذا نقولوا له بوسموم. انا نشتي بوسموم هذا، ça on appelle بوسموم pour ça les abricots اللي هما ماشي طايبين. بوسموم هذا je l'adore. الشجره هذه كيما راكم تشوفوا فيها مسكينه جابت ولادها، ها جابت مشماشات، هي elle a très besoin du nettoyage. مسكينه جابت بوسموم نتاعها، بصح كيما راكم تشوفوا الحشيش عليها الله اكبر، الحشيش طويل طويل على الشجره، ها كارثه catastrophe. Elle est trop fatiguée cette arbre-là، عيانه الشجره. مالا السيده تجي تنحي عليها الحشيش هذا. هاني في حرب كبيره مع الحشيش، nettoyer على الشجره ونكون مثالي ان شاء الله، نكون عينه، نكون مثال للعمل. المراه. الخدامة ما تعبش العمل. Moi je travaille tout. انا لو كان صلحت لي، لو كان عطاتني الدنيا حتى نسوق طيارة، الله اكبر. Je suis capable de faire n'importe quel travail. Je suis toujours capable. S'il y a les moyens, je manque de moyens, malheureusement. ماذا بيا كاينين الناس بالك ils vont voir ma chaîne. Peut-être qu'il y aura des gens qui vont voir la chaîne, ma chaîne. Peut-être qu'ils peuvent m'aider. Hein. J'aimerais bien avoir un jardin comme celui-là. نتمنى يكون عندي جنان نخدمو. ولا نتمنى اي عمل، مثلا الواحد يقدر يساعدني، تكون عنده restaurant كبيرة نخدم فيها، الله اكبر. Je manque de moyens, j'ai un tout petit restaurant, c'est un petit garage تاع la mairie، عطاتنا كراج صغير، malgré tout هاني حققت فيه الكثير. كراجه صغيرة mais avec ce petit resto, mon restaurant c'était seulement un téléthon. المطبخ تاعي ما هو الا تضامن، نطيب ماكله تقليدية باش الشعب ياكل عندي ويتضامن معايا. Ça veut dire يعاونني اللي كلا عندي، ça veut dire qu'il a aidé quelqu'un qui a mangé chez madame جميله، il a aidé. هاي الظروف تاعنا قاسيين شوية، بصح واحد يقدر مثلا ياخذ لي اليد، quelqu'un qui peut m'aider, quelqu'un qui peut me tirer la main. Je suis capable de faire n'importe quel travail، الحمد لله، malgré la santé elle est mauvaise. ما نكذبش عليكم، je suis très fatiguée, malade, mais je pose le mal derrière moi, je le jette derrière moi et je marche. Et régulièrement, je pose l'espoir devant moi pour continuer la vie, pour me sacrifier à mes enfants qui ont très besoin de moi. ربي يشافيهم المرضى اللي عندي، ولادي ربي يشفيهم ان شاء الله، وربي يقدرني نحقق الكثير. و malgré هذا الشيء هذا، الحق je suis un peu malheureuse parce que يعني ça me fait très mal au cœur de dire ça, mais je suis malheureuse pour le père. أتأسف أتأسف، désolée, je suis désolée pour le père de mes enfants. C'est un homme fainéant, c'est un homme non responsable, c'est un homme qui ne pense jamais à sa femme, à ses enfants. Il aime la cigarette et il aime rester, il aime dormir. تحية كبيرة ليه السيد، صح النوم سيدي الكريم، صح النوم، كمل النوم تاعك سيد أحمد، كمل النوم تاعك، خلي مدام جميلة تولي هي l'homme وتولي la femme وتولي le père وتولي la mère. Je ne suis pas non seulement le père et la mère de mes enfants, hein, je suis le père et la mère de tous les Algériens, de tous les jeunes. Les jeunes توجه لكم، نوضوا نوضوا les jeunes، فيقوا les jeunes قبل فوات الاوان. شوفوا المثال، l'exemple، madame جميلة عجوزه، الشيب العيب، malgré tout elle travaille, hein, elle est toujours souriante. ابتسموا رغم صعوبة الحياة، ابتسموا رغم قسوة الظروف. مالا نوض نخدموا، هيا إلى العمل، هيا هيا إلى العمل، هيا هيا لنعمل، هيا لنتحدى مصاعب الحياة. شكرا على كل شيء عشاقي أحبائي، السلام عليكم. بعد هذا العناء، بعد التعب والحرب اللي درتها مع الحشاوش، après d'avoir enlevé l'herbe, je suis très fatiguée après ce travail pénible. Maintenant, c'est l'heure à manger. وقت درك الغداء، حان وقت الغداء. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي يدوم علينا النعمة هذه كما راكم تشوفوا. وحبيت نقول لكم un repas en l'air، غداء برا في الطبيعة، dans la nature, un repas dans la nature, même si c'est un repas très très simple, un peu des œufs au plat, elles sont très bonnes. البصل، l'oignon، على كل حال على رأس القائمة l'oignon, les pommes de terre, un peu d'olive, c'est très bon, hein؟ والماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي. اللهم اسقينا من حوض الجنة إن شاء الله وجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. بعد ما تعبنا دركا نستاهلوا نضربوا فيها غدا. الله الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. السيدة جميلة تشتي تاكل، ها moi j'adore à manger، نحب ناكل في الغابة ناكلة. Est-ce que, عفوا، est-ce que vous avez remarqué quelque chose؟ هل لاحظتم شيء؟ الماكلة تاع الغابة elle a un goût spécial. Hein؟ والماكلة تاع الدار، le repas de la maison، elle a un autre goût. بصح الماكلة نتاع البرا، ربي يدومها الساعة. Il n'y a pas de couteau, il n'y a pas de fourchette, il n'y a pas de cuillère. On mange avec la main tout simplement, هكا. شهية طيبة. نفترقوا على هاد البصلة هذه. C'est très bon. على بالي يا خوتي بلي سخفتكم، سمحوا لي سمحوا لي. الماكلة هكا، الطبيعه، السيده، حبيت ندير لكم شوية ambiance هكا باش نحلكم على خاطركم احبائي. اللي هو قريب عليا نقدر ندير معاه رحله ان شاء الله. Quelqu'un qui est proche de moi، on peut faire une promenade comme celle-ci. On va prendre le repas ensemble. Bon appétit pour tout le monde. الحمد لله، ربي يدوم علينا الساعة إن شاء الله، وربي إن شاء الله الجزائر لهلا يخليها تخص، الجزائر نوارة ورانا شبعانين، الشعب شبعان الحمد لله، ما خصنا شي، باللي يخدم باللي ما يخدمش، لحد الساعة البلاد ما شاء الله. يا أخي يقولوا كي تشبع الكرش غني يا الراس غني. وراح نجاوب على واحد les commentaires، قالوا لي يا خالتي جميلة غني لنا شوية، غني يا بن عمي شوية على التراث ما تنسيناش. وبالمناسبة راح نغني لكم وأنا في هذه الوضعية الرائعة. على كل حال نغني لكم الساعة أغنية بالشاوية. هيا جيت يا هوا تغني وغلبس الغلبة ويزريغة، ويفهمنها إله غني ويفهمنها إله غني هايدي ظهرنا وهنا. أنا قاعد تحت شجرة طاحت عليا ورقة خضراء، يا خويا يكتب وانا نقرا، يا خويا يكتب وانا نقرا، الجزائر ما استقلا. يا جينا من عين مليلة 7 أيام على رجلينا، كي وصلنا لجبال كمبينا، كي وصلنا لجبال كمبينا، ربي عساس علينا. يا مني غهوا يما ومني غليل شاف الله، ايوا النظام يساق سيف الله، يا نظام يساق سيف الله، الجهاد بزايد في الله. يا هي طيارين هاتي وراغين هديوغين الشرق ذلالينا، ياسيك غاب الشاف براهيويم، ياسيك غاب الشاف براهيويم، لا الخبر ولا التبراذينا. الله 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 الله، تحيا الجزائر تحيا الجزائر تحيا الجزائر. يا ما تبكيش ها عيني يا اصبر هاي قلبي يا اللي حبيته غاب عليا، اللي حبيته غاب عليا، الله الله بقيت وحدي. يا ما تبكيش ها عيني يا ما تبكيش غير من ولا يبكي غير على الشهداء، وبكي غير على الشهداء اللي خلاو ذراري تمايا. الله يعطي لهنا البلاد، الله يعطي لهنا البلاد، والله يرحم الشهداء الأبرار، وربي يوفق إن شاء الله كل الجزائريين إلى ما فيه خير وصلاح البلاد والعباد إن شاء الله. السلام عليكم.